أولا أحمد الله تبارك وتعالى وأشكره، ثم أقدم جزيل الشكر والتقدير والعرفان لمعالي الأمين العام لرابطة العالم الإسلامية على هذه الدعوة الكريمة الطيبة. وتحياتي وشكراتي أيضا إلى المملكة العربية السعودية ملكا وحكومة وشعبه، وعلى رأسها مولاي خادم الحرمين الشريفين ومولاي سمو ولي العهد الأمين، وحكومة المملكة العربية السعودية والمملكة العربية السعودية بصفة عامة على هذه الدعوة وعلى هذه الحفاوة والاستقبال الحار الذي إن دل على شيء إنما يدل على هذه الروابط التي تربط بين البلدين الشقيقين جمهورية مالي والمملكة العربية السعودية. وأنا سعيد والوفد الذي يرافقني كلنا سعداء بهذه هذه الفرصة التي يعني نجدها الآن اليوم نشكر حكومة المملكة العربية السعودية وشعب المملكة العربية السعودية بعد الله تبارك وتعالى، ونحن نفتخر ونعتز بهذه العلاقات الطيبة وبهذه الرابطة التي تربطها الرابطة، وإن شاء الله وتكون إن شاء الله بإذن الله أقوى من السابق. والحمد لله معالي الأمين العام، نرجو من الله تبارك وتعالى أن يطول عمره ويسدد خطاه ويقوم بهذا العمل اتجاه العالم الإسلامي كله. نحن نعرف أن رابطة العالم الإسلامية في إفريقيا وفي أوروبا وفي شرق آسيا وفي أمريكا اللاتينية وغيرها يعني عندها دور كبير، ونسأل الله تبارك وتعالى أن يوفق القائمون بهذا العمل بكل ما يؤدونه من واجبهم. الإسلام ليس منحصرا عن المسلمين، الإسلام لخدمة الإنسانية، ونحن نفتخر بهذا. وهذا تعليم الجوهر الإسلام أن نبرهن للإنسانية جمع جمال هذا الدين الذي نحن فيه. وديننا ليس دين عنف ونبذ الآخرين، بل دين السماحة ودين التعايش السلمي ومع كل الأجناس ومع كل الأديان. ورابطة العالم الإسلامي اليوم تقوم بهذا الدور العظيم، يعني أن يبرهن للعالم جوهر هذا الإسلام ومفهوم الصحيح لهذا الإسلام. المرجعية الإسلامية هي هنا مصدر الوحي، وهنا مصدر السنة، وهنا مصدر المرجعية للعالم الإسلامية. لا يمكن أن تكون في مكان آخر غير هنا، غير الرابطة الإسلامية وغير بلد الحرمين الشريفين. ونحن مرجعيتنا هي هنا، وكما قلت سابقا نفتخر ونعتز به. فلا بد من أن يكثروا الزيارات في إفريقيا وغيرها ومن الأماكن التي يعني تعاني ما تعاني. وتعرفون أن نحن نعاني أزمات كبيرة وأزمات كثيرة، ووجودنا معهم ووقوفنا معهم ووقوفهم معنا هذا يثلج القلوب. ونريد إن شاء الله أن يكرر مثل هذه الدعوات وتزورنا نحن أيضا حتى نقوي هذه الروابط التي تربطنا بالرابطة وبالإسلام والمسلمين وبالمملكة العربية بصفة خاصة.